قبل ما نستخدم أي دالة لازم نفهم ونعرف إحنا بنحلل البيانات ليه وإزاي وعلشان نوصل لإيه، وعلشان كده هنعرف النهاردة مراحل تحليل البيانات. وبعد ما نفهم مراحل تحليل البيانات هنستخدم الدوال الأساسية اللي مستحيل أي داتا أناليست يستغنى عنها. وبعد ما عرفنا في الحلقتين اللي فاتوا إزاي نعمل تنظيف للبيانات، يلا بينا نبدأ جزء ومرحلة مهمة جدا من مراحل تحليل البيانات. الجزء الأول من فيديو النهاردة وهو مراحل تحليل البيانات Data Analyst Process. الجزء الأول وهو عملية تجميع البيانات. أنا بجمع البيانات منين؟ إيه مصادرها؟ وإيه هي أنواع البيانات اللي أنا بجمعها، سواء من مواقع مختلفة أو أماكن مختلفة أو من مصادر بيانات مختلفة أو أنواع ملفات مختلفة، سواء ملف ويب CSV، ملف إكسل، أو داتابيز من SQL، أو على أي بيانات تانية انت بتجمعها، او من على تطبيق ERP. وتاني جزء من مراحل تحليل البيانات وهو عملية تنظيف البيانات. زي ما عرفنا في الحلقتين اللي فاتوا ازاي نعمل عملية تنظيف كاملة لمجموعة بيانات عشوائية وغير منظمة، عملنا لها عملية تنظيف وعملية تنظيم. وعرفنا ازاي نعمل معالجة الأخطاء الشائعة وعملية التكرارات. البيانات العشوائية عملنا لها تنظيف بشكل كامل. الجزء الثالث من مراحل تحليل البيانات وهي عملية معالجة وتنظيم البيانات. بعد عملية التنظيف نبدأ عملية المعالجة، تحويل الجدول لتيبل، عمل عناوين، تنسيق العناوين علشان تكون واضحة للمستخدم اللي هيعمل فيجوالز على باور بي اي او اللي هيستخدم عملية التحليل للبيانات، تكون العملية واضحة ومنظمة وسهلة التحليل. الجزء اللي بعد كده هو التحليل الأساسي، وده موضوع حلقة النهاردة اللي هنتعلم فيه أهم الدوال الأساسية اللي ممكن تستخدمها داخل برنامج الإكسل على سبيل المثال، وممكن تستخدم الدوال الموازية لو في ابلكيشن تاني او في تطبيق تاني. ممكن بتشتغل على جوجل شيت، او لو بتستخدم بتعمل الميجرز دي دايركت على باور بي اي. هنتعلم برضو المعادلات الاساسية في اكسل النهاردة، وهنعرف في كل مرحلة الادوات اللي ممكن تستخدمها داخل كل ابلكيشن هنستخدمها ازاي. وهنستخدم معظم الدوال الاساسية النهاردة، وهي الدوال sum وافريج وكاونت والدالة if الاساسية واهميتها داخل عملية التحليل، والدالة ماكس والدالة من. والمرحلة اللي بعد كده وهي مرحلة التحليل المتقدم، واللي فيها هنستخدم بيفت تيبل، باور بيفت، الباور كويري، وكمان باور بي اي، وهنستخدم الداكس في مرحلة متقدمة من المراحل المتقدمة معانا. المرحلة اللي بعد كده وهي عملية تحويل التقرير إلى قرار. بعد ما نوصل للمرحلة دي من مراحل التحليل هنفهم إيه المضمون من البيانات، استخراج المشكلة الموجودة في التقرير. ولما نوصل للمرحلة دي من مراحل التحليل هنكون عرفنا بنفهم إيه المشكلة، نعرف نستخرج قرار، وكمان نقدم توصية للمسؤولين عن التوصية دي أو عن البيانات دي. وكمان هنعرف نختار الاختيار الصحيح والقرار الصحيح اللي مبني على بيانات صحيحة. ما ينفعش أبدأ بدوال أو بيفت تيبل من غير ما أمشي على المراحل دي بالشكل المنظم وبالطريقة الصحيحة، لأن تفادي أي مرحلة فيهم هيعطل المرحلة التانية. يعني على سبيل المثال أنا تفاديت مرحلة تنظيف البيانات، وبالتالي دخلت على تحليل البيانات واستخدام الدوال بشكل مباشر. إيه اللي هيحصل أو نتيجة ده إيه؟ اولا البيانات او المعادلات مش هتشتغل بشكل صحيح، لان البيانات مش منظمه ومش منسقه ومش جاهزه للتحليل، وبالتالي مش هعرف اعمل معادلات، مش هعرف اكمل لمرحله الباور كويري، مش هعرف ادخل للمرحله استخراج الفيجوالز واستخراجها عمل داشبورد على باور بي اي او استخراجها بشكل صحيح. وبالتالي عمليه التحليل بالكامل هتكون غير منظمه وغير جاهزه. وعلشان كده أي شركة عند اختيارها محلل بيانات بتختار حد فاهم للبيانات، حد هيقدر يتعامل مع البيانات، مش حد بيجري معادلة عليها وخلاص أو ينفذ معادلة أو يعمل فيجوالز سهلة. لا، أنت محتاج حد فاهم للبيانات عشان يقدر يتعامل معاها. ويلا بينا ندخل على الجزء الثاني وهي الدوال الأساسية اللي بتستخدمها أو اللي بيحتاجها أي محلل بيانات. يلا بينا. وبعد ما عملنا عملية تنظيف للبيانات في الحلقات اللي فاتت أصبح عندنا ملف جاهز لبدء عملية التحليل. ملف منسق عبارة عن التاريخ والبرودكت والكاتيجوري والسيلز
والكوانتي والريجن والكاستم اي دي وكمان نوتس. دلوقتي احنا محتاجين نعمل عملية تحليل بسيطة وسهلة كده قبل الاستخدام. هفترض انا عايز اعرف بطريقة سهلة اجمالي المبيعات فقط او اجمالي الكوانتيتي اللي موجودة هنا مثلا. هنعملها ازاي؟ هنقول يساوي الدالة سم. الدالة دي سهلة وبسيطة جدا في استخدامها، وهنعرف نستخدمها بشكل احترافي ازاي. وهنختار المنطقة اللي فيها السيلز. هنلاحظ ان هنا اجمالي المبيعات ظهر معانا. طيب انا عايز اعمل مجموعة فورمات كده عشان الارقام تكون واضحة وسهلة. اصبح عندي اجمالي المبيعات في المجموعة دي 9,465,625، ودي الطريقة السهلة للدالة صم. طبعا الكورس ده مش متخصص في شرح المعادلات بشكل تفصيلي. لو انت محتاج شرح المعادلات بشكل تفصيلي هتدخل على مجموعة الكورسات اللي عندنا. لو انت عايز تتخصص في حاجة معينة سواء كورس اكسل او باور بي اي او باور كويري، اجزاء كل دي كورسات موجودة. لو انت محتاج تتعمق في الدوال فقط هتدخل على قائمة تشغيل تانية خاصة بالدوال فقط، بنشرح بالتفصيل كل المعادلات اللي ممكن تحتاجها وتتخيلها داخل برنامج الاكسل. يلا بينا نكمل. زي ما قلنا احنا بس بنشرح نماذج يحتاجها محلل البيانات داخل عملية التحليل. طيب المثال التاني، لو انا عايز اعرف كاونت عدد العمليات اليومية المبيعات اللي استخدمناها او الترانزاكشن اليومية اللي ممكن بعناها، يبقى هنستخدم الدالة كاونت وهنبتدي نعد اي عمود. كاونت ممكن تعد اي منطقة بيانات، بس لازم نتأكد ان منطقة البيانات مملوءة بالكامل. زي ما قلنا ان احنا تقريبا بنستخدم 60,000 صف او 60,000 عملية مبيعات عشان عملية التحليل تكون واضحة وكبيرة وفيها كل حاجة هنقدر نحتاجها في الكورس ده. ولازم نفرق ما بين الدالة كاونت والدالة كاونت ايه والدوال كاونت التانية. يعني عندي دالة كاونت وكاونت ايه وكاونت بلانك، الثلاث دوال دول بيكملوا بعض بشكل كبير. يعني الدالة كاونت بتحسب اي بيانات من غير نصوص، الدالة كاونت ايه بتعد اي بيانات سواء نصوص او ارقام، والدالة كاونت بلانكس بتعد الخلايا اللي غير موجود فيها اي بيانات فقط. تمام، الثلاث دوال زي ما قلنا بيكملوا بعض. الدالة اللي بعد كده افريج، لو انا محتاج اعرف متوسط رقم معين. ولو انت بتستخدم باور بي اي دايركت عشان تحلل البيانات، فاحنا بنشرح دلوقتي في مرحلة شرح الدوال الداكس داخل باور بي اي. كورس مفيد جدا الخاص بباور بي اي هيفيدك، وهنوصل لها في المرحلة دي مرحلة الداكس وشرح دوال الداكس. تمام. الدالة افريج، لو انا عايز اجيب المتوسط الدالة افريج واحسب متوسط المبيعات اليومية كمية المبيعات، او لو انا عايز اعرف افريج كمية توتال المبيعات هنقدر نعرفها مع بعض. والدالة ماكس لو انا عايز اعرف اكبر رقم مبيعات في اي يوم كان اي رقم بالظبط. الدالة ماكس اكبر رقم كان 49,000. طيب اصغر رقم كام؟ اللي هو من أصغر رقم هي خلية فاضية غير موجود فيها بيانات. وممكن نستخدم فيه من إفس، ممكن نستخدم الدالة بشرط إن الرقم يكون أكبر من 0. وهنشرح الدالة من إف وماكس إف في كورس شرح دوال الإكسل، هتعرف إزاي تستخدمها. والدالة إف طبعا من أهم الدوال اللي ممكن تستخدمها في حياتك عموما. هي دالة قوية جدا، وخصوصا لما ندمجها مع مجموعة دوال تانية بتكون احترافية بشكل اكبر، وهي دالة جاهزة بشكل كبير ان انت تستخدمها مع دوال تانية. هعمل نموذج عنها بشكل بسيط، بس دي الدالة دي ممكن تستخدمها كاجمالي على رقم كاجمالي، او ممكن تستخدمها مع صف. احنا هنستخدمها دلوقتي مع الاجمالي. هنقول يساوي الدالة اف وهنعمل بداخلها الدالة صم علشان نعمل عملية تجميع لاجمالي المبيعات. وهنقول لو اجمالي المبيعات دي اكبر من 10 مليون، نتيجة الشرط هتكون ايه؟ هنقول يساوي او ندوس على كوما وندوس ان في حالة ان الرقم اكبر من 10 مليون هنقول تم تحقيق الهدف، وفي حالة ان الرقم اقل من 10 مليون هيختار لم يتم تحقيق الهدف. نجرب كده. زي ما احنا شايفين كده لم يتم تحقيق الهدف حاليا لان القيمة هنا اقل من 10 مليون. طيب لو كبرت الرقم هنا مثلا خليه اكبر من 10 مليون، هنلاحظ هنا ان الاجمالي تم تحقيق الهدف لان قيمة اجمالي المبيعات اكبر من 10 مليون. ملخص الدالة اف ان الدالة دي بتقول لها شرط لو كذا او قيمة كذا اكبر من كذا او اقل من كذا او يساوي كذا، يدينا نتيجة معينة
وإلا يديني نتيجة مختلفة. لو انت عايز تتعمق في شرح الدوال، عندنا سلسلة شرح دوال الإكسل، سلسلة كاملة فيها معظم الدوال اللي هتحتاجها كمحلل بيانات وكمستخدم لبرنامج الإكسل بشكل سهل وبسيط.